مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حضرات الإخوة المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باش نتحدثوا اليوم على موضوع الإخلاص في العمل، لأن العمل اللي يقوم به الإنسان في ميزان ربي سبحانه وتعالى لا يقاس بحجمه ولا بكثرته ولا بطبيعته ولا بنوعيته. العمل اللي يقوم به الإنسان لربي سبحانه وتعالى ما ينظرش ربي لكثرته ولا حجمه وكبره ولا طبيعته شنو نوعه، إنما العمل في ميزان الله يقاس ويقدر ويقيم بنية صاحبه وقصده وغايته من ذلك العمل. فإذا كان النية من وراء العمل اللي قام به الإنسان هي مرضاة الله والحصول على الأجر والثواب، فذلك العمل يكبر ويعظم عند الله ولو كان بسيطا ولو كان صغيرا ويقبل قبولا حسنا. وإذا كانت نية العبد من وراء العمل اللي يقوم به هي مرضاة الناس والحصول على إعجابهم وتقديرهم واستحسانهم، فإن ذلك العمل اللي يقوم به الإنسان يصغر ويحقر عند الله ولو كان كبير وضخم من حيث العدد ومن حيث الحجم. فالاعتماد والأساس في قبول الأعمال عند الله هي النية والإخلاص، والسبب الرئيسي في رفض الأعمال وردها من الله هو الرياء والتظاهر. حيث هذه قاعدة أساسية لازم الإنسان يحطها نصب عينيه قبل ما يعمل أي عمل باش ما يتعبش من نفسه على الفاضي. إذا كانت النية ما هيش صافية وما ثماش إخلاص لله وطلب لمرضاته فإن العمل نراه مرفوض من الله مهما كان حجمه كبر. وإذا كان العمل نية مولاه خالصة ونية صاحبه خالصة لله طلبا في مرضاته في رضاه فإن العمل مقبول عند الله مهما كان صغيرا وبسيطا. قال الإمام الغزالي رحمه الله الإخلاص هو تجريد القصد وتخليصه من جميع الشوائب والعلل والتبري من كل ما سوى الله. ورد في القرآن عدة آيات تدعو إلى الإخلاص في العمل، إخلاص لله. قال تعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ايش معنى أيكم أحسن عملا؟ أي أنا هو اللي أخلص فيكم، أنا هو اللي أصدق. أيكم أحسن عملا أي أيكم أخلص لله في عمله. قال تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. مش عبادة وبركة، عبادة ويجب فيها الإخلاص باش تكون مقبولة. فإخلاص النية وصلاحها ترفع منزلة العمل عند الله وتعلي درجات العبد. أما فساد النية وخبثها فيحقر العمل عند الله ويصغر. قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الملائكة يرفعون عمل عبد من عباد الله فيستكثرونه ويزكونه حتى ينتهوا به إلى الله.
الملائكة ما مهمتها أنها تسجل على العباد أعمالهم وترفع تقارير لله. كل عمل يعمله بنادم تسجلوا الملائكة ويرفعوه لله سبحانه وتعالى. قال الملائكة هذا والمكلفين بالتسجيل ساعة ساعة يرفعوا عمل وهما يبدأوا باهتين فك العمل اللي عمله بنادم، يبدأوا ينظروا له نظرة كبيرة، عمل يستكثروه يروه عمل عظيم رافعينه لله وهما حالين نصابهم فيه. فالعمل اللي عمله بنادم هذا اللي بناه جامع ولا بناه مستشفى ولا مدرسة ولا زوج فقير ولا الله أعلم شنو العمل اللي عمله، والملائكة تراه عظيم وتراه كبير وتبدأ طالعة به الرب سبحانه وتعالى وهي عاملة كيف عليها كالعمل. قال كيف توصل للرب يا الملائكة؟ شو يقول لها رب؟ يقول لهم إنكم حفظة على عمل عبدي وأنا رقيب على ما في نفسي. أنتم راكم مجرد أنكم تسجلوا برا، أنتم ما تعرفوش الدواخل، ما تعرفوش اللي في النفوس. رب يقول لهم أنتم راكم تسجلوا في الأعمال على ظاهرها، ولكن أنا ربي سبحانه وتعالى قال أنا نعرف اللي في النفس شنو، نعرف اللي عمل لك العمل هذاك شنو نيته. أنتم حفظة على عمل عبدي وأنا رقيب على ما في نفسه. إن عبدي هذا هل يعمل العمل الكبير هذا اللي يظهر لكم حاجة كبيرة وعظيمة، إن عبدي هذا لم يخلص لي في عمله، عمل مش خالص، عنده نوايا أخرى وعنده حسابات أخرى يعمل فيها. فاجعلوه في سجين، طيشوه، يقول لهم ربك العمل هذا طيشوه في سجين في قاع جهنم، رغم كبره ورغم أن الملائكة بهتت فيه ورغم حجمه، ربي يقول لهم لوح طيش العمل هذا. علاش؟ نية صاحبه فاسدة، نيته مش خالصة لله، هو يعمل فيها عمل. قال والعكس إن الملائكة لا يرفعون عمل عبد من عباد الله فيستقلونه ويحتقرونه. تبدأ الملائكة هذا عمل تقرير الرب على عمل عمله فلان وما حقرينه. نهار مد 100 فرنك الفقير، ولا مد له تمرة، ولا مد له كلمة خبز، سجلوها عليه الملائكة، هذيك مهمتهم، ولكن يسجلوها ورافعينها الرب وما حقرينك العمل هذيك. هي قيمتها تستحقرين المسألة. يرفعون ذلك العمل فيستقلونه ويحتقرونه حتى ينتهوا به إلى الله فيقول له إنكم حفظة على عمل عبدي وأنا رقيب على ما في نفسي. عندكم الحق، أنتم ما تعرفوش شنو الدواخل، ايش تم في النفوس. أنتم تراوا برا بالعين الظاهرة، تسجلوا العمل الظاهري، لكن ربي سبحانه وتعالى قال أنا نعرف ايش تم في النفوس وفي النوايا. إن عبدي هذا أخلص لي في عمله. هالعمل هذا ولو كان بسيط، ولو كان في حجم صغير، صاحبه مخلص. هكا قدمة الخبز اللي مدها الفقير يحتمل نحاها من فمه ومدها له لأنه راه أحوج منه. هكا 100 فرنك اللي طلعها من جيبه ومدها يحتمل راه في حاجة لها، هو عنده ما يقضي بها، ولكن كيف راه الفقير مدها له قال هو أبجل إخلاص مخلص لله. هكا العمل البسيط يقول لهم ربي أنا نعرف العبد هذا مخلص لي فاجعلوا عمله في عليين، حطوه في عليين في أعلى مكان في الجنة. الساس والعمدة والمدار على العمل هي النية، مش قداش صلى بنادم الركعة وقداش قرأ من حزب قرآن وقداش تصدق بفلوس وقداش صام النهار في غير رمضان. مش العبرة بالكثرة والحجم، مش تقليل هذا من قيمة العبادة، ولكن الأساس هو في النية. النية تكون خالصة لله حتى كيف يكون العمل صغير عند ربي يعظم. قال الرسول صلى الله عليه وسلم
مات رجل وكان في الدنيا حييا ومسكينا، مات إنسان وكان المسكين في الدنيا كان فقير وحشاب، حيي يخشى حشاب، مات. فعرضت عليه أعماله، تعرض عليه العمل بتاعه اللي عمله في الدنيا. قال فوجد من بينها أنه تصدق بجبل من التمر. يلقى ربي مسجل عليه صدقة عظيمة، صدقة كبيرة اللي يستحيل كان يكون عملها في حياته. الرجل فقير، منين جاب باش يتصدق بجبل تمر؟ حشاب حد روحه مسكين، منين جاه العمل اللي مسجل عليه ربي؟ مسجل عليه جبل تمر، صدق عظيم. قال فيقول ما هذا العمل لي وما تصدقت يوما بجبل من التمر. يا ملائكة مالكم غلطتوا في الكتب، هذا بتاع واحد آخر جبته لي، شو بتاعي هذا؟ أنا عمري ما تصدقت بالصدقة هذه، عمري ما عملت العمل هذا، ما عنديش منين. ما هذا بكتابي؟ قلوا له لا بل هو كتابك، لك كتابك. الملائكة ما تغلطش، الملائكة أمناء ما يغلطوش، ما يسجلوش عمل واحد لواحد آخر، مستحيل. هذاك كتابك وكل مسجل عليك. قالوا هذاك يوما ما تصدقت بتمرة، تمرة تصدقت بها ولكن كانت خالصة لله، ربي تقبلها ونماها وكبرها ولا تجبل. لخاطر ربي كيف ياخذ الصدقة الخالصة يكبرها ينميها، كيف اللي ياخذ زايدة ويعشعشها ويربيها ياخذها صفة وبعد يلقاها صفة أخرى. هكاك الحسنة عند ربي تكمل. قال تعالى وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. حسنة كي تبدا خالصة ربي يكبرها، هي تكون حسنة وربي يردها 700. بل وأكثر من ذلك أن الإنسان حتى كيف يعجز على عمله، يعجز إما لمرض أو لفقر، ما يقدرش باش يعمل عمل فيه طاعة لله وتقرب، ما عندوش منين، ولا صحته ما تسمحش باش يعمل، ولكن يبدأ قلبه من داخل يوجع فيه. ماذا به يرى يصلي مع الناس في التراويح والتهجد ولكن ما يقدرش. ماذا به يراه كيف يراه فقير ولا يراه يتيم دموعه تسكسك ولا يراه محتاج ولا عريان، ماذا به يعاونه لكن ما عندوش منين، فقير ما عندوش، يا الله يقوم بروحه ولا بعيرته. اما كيف يرى الفقير يوجع قلبه، كيف يرى المحتاج يتألم، ماذا به يراه عنده يعاون، ماذا به يراه في جيبه ويطلع ويخرج يتصدق، لكن ما عندوش. انما قلبه يقعد يوجع فيه ويأثر فيه، كيف يرى الحاله والوضعيه وما ينجمش يعاون فيها، ولا يتفكر الصلاه والعباده وما ينجمش يعملها للمرض وللإحاقة. قال هذا على كحسن النيه بتاعه، على النيه الباهيه ربي يكتب له العمل ولو كان ما عملوش، حتى ما عملوش يكتبه له ربي وهو ما عملوش، يكتبه له علاش؟ يكتبه له على نيته الباهيه، على نيته الصادقه، لانه نواه مش يعمل، نواه كان يعمل. في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وقعت غزوه تسمى غزوه تبوك، معركه بين المسلمين والنصارى، وجات في وقت صعيب، جات في وقت ميزيريا وقحط والناس في ازمه وما عندهمش، ويلزم اللي مش يخرج للجهاد في سبيل الله يلزموا فرس ويلزموا سيف ويلزموا مؤونة ويلزموا زاد، والرسول ما عندوش باش يجهز الجيش. اللي عنده وقدر مشى مع رسول الله، واللي ما عندوش جاو جماعة للرسول صلى الله عليه وسلم، حبوا نخرجوا معاك يا رسول الله، حبوا نعاونوك ونجاهدوا في سبيل الله. قال الرسول ما عنديش، كان عندكم باش تجاهدوا ما عندكمش، ما عنديش باش نجهزكم، تماش فلوس باش نجهزكم ونعطيكم على تركبوا باش تحاربوا، تماش. قال رجعوا يتبكوا انهم يحبوا يساهموا في الاسلام، يحبوا يساهموا في بناء الاسلام ونشر الاسلام،
ولكن ما عندهمش قدرة، فقراء ما عندهمش قدرة على تجهيز المحارب والمجاهد في سبيل الله، والرسول ما عندوش باش يجهزهم، رجعوا متألمين، رجعوا يتمكنوا، ماذا بهم راهو مع المسلمين مع الرسول صلى الله عليه وسلم. هذو منزل فيهم كلام ربي في سورة التوبة، يقول: ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم، ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم كلم في الصحابة اللي مشوا معاه، قال لهم: إن خلفكم بالمدينة رجال ما سرتم سيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم شاركوكم في الأجر حبسهم الفقر والمرض. هالناس هذوما قال الرسول كتب لهم ربي أجر كأنهم خرجوا مع المسلمين، كأنهم جاهدوا، كل من مشى خطوة باش يجاهد في سبيل الله تتكتب له وتتكتب لك الناس هذوك. علاش؟ لأن نيتهم كانت صادقة، كان عندهم نية صادقة. ما من امرئ، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ تكون له صلاة بليل يغلبه عليها مرض أو نوم إلا كتب الله له أجرها وكان نومه عليه صدقة. ربي كريم، كريم مع النوايا الحسنة، كريم مع النوايا الصادقة المخلصة. قال لك الإنسان اللي كان مسانس يصلي في الليل لكن مرض وقعد المرض وعجز، هذاك يكتب له ربي كأنه صلى وهو ما صلاش، بحسب نيته، بحسب صدقه واخلاصه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إنه يؤتى بالعبد يوم القيامة فيعطى كتابه بيمينه فيرى فيه الحج والعمرة والصدقة والزكاة والنوافل وقيام الليل، فيقول العبد: ما عملت هذا، ما عملت هذا وليس هذا بكتابي، فيقول الله تعالى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه يؤتى بالعبد يوم القيامة فيعطى كتابه بيمينه فيرى فيه الحج والعمرة والصدقة والزكاة والنوافل وقيام الليل. العبد يموت يوم القيامة يعرض عليه ربي أعماله ويلقى ربي مسجل عليه حج، مسجل عليه عمرة، مسجل عليه صدقة، مسجل عليه زكاة، نوافل، قيام الليل. العبد يقول له: يا ربي ما عملت من هذا شيئا، ما عملتش الأعمال هذه، حج ما حجيتش، العمرة ما عملتهاش. قل له: ربي بلى بلى، إنك عشت دهرا وأنت تقول لو كان لي مال لحججت ولو كان لي مال لتصدقت
ولو كان لي جهد لصمت وصليت، وقد عرفت صدق نيتك فأعطيتك ثواب ذلك كله. قل ربي أنت عمرك حياتك كاملة عشتها وأنت تتمنى، تقول من صابر أنا عندي مال وعندي قدرة باش نزور بيت ربي ونحج، مش نحج باش نعمل كيف جاري ولا باش ما يتفخرش عليا جاري ولا صح، لا، باش نزور بيت ربي ونقف على قبر الرسول صلى الله عليه وسلم، طوف بالكعبة. كنت عندك نية أنك تحب تحج خالص لله، تتمنى، عشت عمرك تتمنى، من صابني نلقى منين، ولو كان نلقى جوالح كيفاش نطير ونمشي للكعبة ونزور. قالوا ربي على كالنية الباهية كتبت لك ثواب الحج، كتبت لك ثواب العمرة، وكتبت لك ثواب الصيام والنوافل، على نيتك الصادقة والمخلصة أعطيتك ثواب ذلك كله. وكيما يسجل ربي ثواب الإنسان في عمل ما عملوش على خاطر نيته باهية، كيف راهو ربي راهو يدمر العمل مهما كان كبير، يدمره إذا كان النية فاسدة، ما يحسبوش ربي، ما يراش. قال تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. قال لك العمل اللي عمله بنادم ونيته فاسدة ربي ينفخ عليه طير كالخبرة، يمشي ما يقبل منه شيء، يسجل على النية الباهية العمل ويدمر على النية الفاسدة العمل. لأن النية إذا كان فيها رياء وفيها تظاهر وفيها عدم إخلاص لله رب سبحانه وتعالى ما يقبلش العمل. قال صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا له يا رسول الله شنو الشرك الأصغر؟ قال هو الرياء. أخوف حاجة نخاف عليها منكم الرسول قال هو الشرك الأصغر. شنو الشرك الأصغر؟ قالوا له الرياء. يعمل واحد باش يتظاهر، يعمل باش يرووه وياخذوا سمعة واسم ويتعرف، الرياء. وقرأ عليهم ربي سبحانه وتعالى قول الله سبحانه وتعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. يشرك معناه مش كان اللي يشرك للصنم، يشرك حتى كيف يعمل عمل له نيته غير الله، نيته للبشر وللسمعة وللرياء والتظاهر، يسمى مشرك. أن ربي سبحانه وتعالى قال أنا أغنى الأغنياء عن الشرك، أنا مانيش محتاج للشرك، العمل اللي ما يكونش خالص لوجه الله ربي قال ما حاجتيش بيه أنا في غنى عليه. إذا كان تعمل عمل والغاية أنه باش يراو الناس وباش يسمعوا الناس وباش تاخذ سمعة واسم، ربي قال هذا عمل ما حاجتيش بيه كي ما يكونش خالص لله. ما هو الإنسان راهو ينجم يغلط الناس، الإنسان ينجم راهو يغلط الناس وتنطلي على الناس. نجم يعمل الإنسان أعمال وينجم يظهر قدام الناس وأنه متبرع وأنه صادق وأنه مخلص وأنه محافظ على الصلاة وأنه رحيم القلب، وأنه ينجم يتظاهر ببرشا مظاهر وربما تجد على الناس، لأن الناس ما تعرفش النوايا، ما تعرفش اللي في القلوب. ربما تنطلي على الناس المغالطات، لكن على ربي لا، ما تنطليش، ربي ما تتعداش عليه. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. لذلك العمل كما يكونش خالص لله ربي سبحانه وتعالى ما ينظرلوش. وربما يقول قائل التركيز هذا على النية الخالصة. احنا توا كمجتمع ولا كمجموعة ولا كبشر ايش تهمنا ياسر، احنا ما تهمناش برشا النية نتاعنا، النية ما العبد بالخلق. واحدة بالنسبة لنا الإنسان اللي يعمل الخير، الإنسان اللي يعمل المشاريع الباهية، الإنسان اللي يعاون في الأزمات ويساعد في الخسرات ويأخذ بيد ضعفاء ولا يبني بنيات يتقرب بها لله. هذاك اللي يهمنا احنا المجتمع. ايش يهمنا في نيته؟ نيته بينه وبين ربي.
يبني لنا جامع ولا يبني سبيطار ولا يبني مدرسة ولا يعرس اليتيم ولا يتيمة هذا كان يهم المجتمع، هذا كان يهمنا أنه حل مشكلة، أنه حل أزمة. اش يهمنا في نيته؟ قال لا، رد بالك، ردي بالك، يهمنا برشا في نيته، يهمنا برشا. ما تقولش خلي بين من خالقه، لا، حتى احنا تهمنا نيته. تعرفش علاه؟ قال لأن الإنسان اللي يتعود يعمل الخير لله، الإنسان اللي يتعود ما يعمل الخير إلا ما تبدأ العينين ملفوتة ليه ولا يبيه باش تشكر وتمجد. الإنسان اللي يتعود ما يعمل الحسنة وما يعمل المعروف وما يقدم المساعدة إلا إذا كان الناس تغزر وتراه باش يسمعوا به ويرووه ويشكروه ويمجدوه. الإنسان اللي يتعود على السيرة هذه، نهار اللي ما يتلهى به حد، نهار اللي ما يغزر له حد، نهار اللي ما تبدأ حتى عين لاهية به ما يعملش الخير. لو كان يبدأ بنادم يموت قدامه، لو كان يبدأ الفقير يطلع في الروح قدامه ما يراهش، على خاطر هو ما يعمل إلا للعينين وللنظرة وللسمعة وللرياء. نهار اللي ما ثماش عينين ما يعملش الخير، تعود للرياء. وين همك الناس اللي كانوا يتصدقوا بالملايين لصندوق 26 وينك الناس اللي كانت تصب في ملايين صبوه؟ وين هم اليوم؟ يا اخي الفقر وفاه، يا اخي الفقر وفاه بالبلاد، ما وفاش. اما كانوا يعملوا للوالي والمعتمد، كانوا يعملوا للوزير وللرياء، كانوا يعمل باش يتسمى وباش يقضي مصالحه. اليوم ما ثماش كله يبيه، ما عادش يرى الفقير، ما عادش يرى فيه. ولذلك النية تهمنا، النية تهمنا، هي بينه وبين خالقه، وتهمنا احنا كمجتمع. لأن اللي يتربى يعمل خالص لله مش تلقى ديما فيه مولله، واللي يتعود ما يعمل كان للرياء والسمعة، نهار اللي تتلهى به يعمل، نهار اللي ما تراش العين ما يعملش. ولذلك الرياء والسمعة من أفسد ما يحقر العمل عند الله، والإخلاص والصدق من أكبر ما يكبر العمل ويعظمه في نظر الله وفي ميزان الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. وقال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. وقال تعالى: إن المنافقين يخادعون الله وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا ويعلمنا ما ينفعنا به ويجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.